السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا غايه وتكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناه كنزه ستيبس او خطوات كنزه. بالنسبه للاخت ولا الاخ اللي اول مره يشوف القناه، ما عليكم غير تابونا في القناه، تفعلنا الجرس، تحط لنا لايك هكا باش يوصلكم كل جديد. جاوني كثير من الاسئله المتكرره والمتعدده. كنزه حكينا على الهجره الى تركيا. بالنسبه للناس اللي راهي تخمم تستقر وتعيش في تركيا، اليوم راح نعطيكم اهم النقاط والمعلومات اللي تدوها بعين الاعتبار باش تقرروا اسكو تجو تعيشوا في تركيا ولا لا. كما نعرفوا ان تركيا بلد جميل جدا، وكل واحد فينا يحلم انه يعيش ويستقر في تركيا. كل واحد فينا، لا، معظمنا يبغوا يعيشوا في تركيا لأنه بلد مسلم وتطبق فيه الطقوس الدينية الإسلامية. يعني هي مختلفة على باقي الدول الأوروبية ولا الآسيوية. كاين دول اللي تطبق فيها الطقوس الإسلامية، وكاين دول ما تطبقش فيها كما فرنسا. كاين ناس يقول لك توحشنا حتى نسمعوا الأذان. المهم، بما أن تركيا بلد جميل، ولكن هذا لا يخفي أن لديها عيوب. يعني حتى تركيا راه عندها عيوب. يعني كي يكون بلد جميل كيما عنده إيجابيات عنده سلبيات. يعني كيفو كيما باقي الدول عنده إيجابيات وعنده سلبيات. لهذا في هذا الفيديو راحين نعرفوا إلا نقدو نستقروا في تركيا ولا ما نقدوش. في فيديو اليوم راح نتكلموا على هذه النقاط: الفيزا والإقامة، اللغة، المعيشة، فرص العمل، اختيار المدينة، العقارات، الصحة والرعاية، المدارس والدراسة، الطقس والمجتمع التركي. كل واحد راح يجي لتركيا راح يعطوه فيزا تاع شهر أو 3 أشهر، يعني تختلف حسب الدول. بالنسبة للناس اللي يعطوهم مدة شهر وتكمل لهم مدة الفيزا، يعني يزيدوا أيام مور الشهر تاعهم مور ما كملت لهم الفيزا، راح تتحتم عليهم أنهم يدفعوا غرامة مالية. يعني الغرامة المالية تكون على حسب عدد الأيام اللي خارجة مدة الفيزا تاعك. يعني يحسبوا لك الأيامات اللي زدتهم مور هذاك الشهر ولا 3 شهور. يعني كل بلد وكيفاش يعطوها. وين تدفع هذه الغرامة المالية؟ تدفع هذه الغرامة المالية في المطار قبل ما تفوت لمكتب المراقبة، يعني مكتب الجمارك. تدفع على حسب الأيام الزائدة، وتختلف أيضا من بلد لآخر. يعني أنت كجزائري أو مغربي ما راحش تدفع نفس يعني الثمن، يعني الخطية أكثر من واحد يعني عايش في ماريكان. يعني واحد ماريكاني راح يدفع أكثر وأكثر، يعني تختلف حسب البلد. ولا في حالة فت الأيام تاوعك وما دفعت لا خطية ما وليت البلاد تاعك، راح يحكموك الشرطة التركية، راح يا تسجن يا تدفع ضرائب يعني زايدة وغالية بزاف. يعني من الأحسن أن الإنسان يريقل أكواغتو قبل ما يجي، وتانيك يليق يفيريفي لو باسبور تاعو قبل ما يكملو. وإذا كنت حاب تقعد أكثر من هذاك الشهر ولا 3 شهور، ما عليك غير تدير إقامة سياحية. إقامة سياحية لمدة عام، يعني الإقامة اللي راح يعطوها لك راح يعطوها لك لمدة عام. والأوراق اللازمة باش تخدم هذه الإقامة: 4 صور، تأمين صحي صالح لمدة سنة، جواز سفر صالح لأكثر من سنة، كشف حساب بنكي، عقد إيجار شقة. في حالة ما كان جواز السفر ديالكم صلاحية تاعو أقل من سنة، راح تسقط لكم الإقامة ديالكم. ما عليكم غير تخرجوا من تركيا وتعاودوا تولوا لها، وذلك بالتقدم لطلب موعد من إدارة الهجرة اللي هي جوتش إدارة سي. مدة الإقامة تاعكم راح تكون من شهر ونص حتى الشهرين ولا حتى 3 شهور، وذلك بطلب موعد من إدارة الهجرة وهي جوتش إدارة سي.
وتختلف من مدينة إلى أخرى. يعني إذا كنت ساكن في اسطنبول راح تطول لك مدة الإقامة تاعك باش تجيك، وإذا كنت خارج المدينة راح تستغرق المدة من أسبوعين إلى حتى 3 أسابيع. في هذه الفترة يعطوكم ورقة يعني تحضوا روحكم بها حتى تجيكم الإقامة تاعكم، حتى الادغيس اللي ساكنين فيها. أما بالنسبة للناس اللي راهي حابة تشري عقارات أو يعني سكن وتسكن فيه هنا في تركيا، ما عليكم غير تقدموا وثيقة رسمية أنكم تملكون بيت في تركيا. هكا راح تكون الإقامة تاعكم سهلة وأسهل. ثاني حاجة وهي اللغة. نعرفوا باللي أن الأتراك يهضروا غير اللغة التركية، عندهم فئة تتكلم باللغة الإنجليزية ولكن ليست بطلاقة، فلهذا ما عليكم غير تتعلموا الكلمات والجمل الأساسية اللي نتحاوروا فيها في يعني يوميا. تعرف تحبس الباص، تعرف الاتجاهات، تعرف تقول نعم لا، تعرف تسقسي بكم الثمن، بشحال هذا، تعرف تسقسي شحال يعني كراء الغرفة، شحال كراء المنزل، تعرف الدراهم، هكا باش ما تطيحش في مواقف حرجة. كاين بعض الاتراك يتحدثوا بزاف، والاتراك معروفين انهم يتحدثوا بزاف يعني يتكلموا بزاف. قادر تروح الحانوت وما تكونش تجيز يعني ما تكونش تعرف تهدر اللغه تاعهم، وراح تحط روحك وتحطهم في مواقف حرجه، سورتو هذاك اللي يقعد يحكي لك قصه حياته. فلهذا ما عليك من الضربه الاولى تقول له بان تركتشا بالميروم، يعني انا لا اتحدث اللغه التركيه. فلهذا ننصحكم أنكم تتعلموا ولو القليل، يعني الجمل البسيطة والكلمات البسيطة باش تسيو تحضوا نفوسكم من المواقف الحرجة. ثالث حاجة وهي المعيشة، والمعيشة عندها علاقة مع الدخل، ومن الضروري أنني نعرف شحال رايحة نخلص باش نعرف روحي شحال رايحة نصرف، كيفاش نمشي أموري في هذا البلد. المعيشة وهي الإيجار، الفواتير، المواد الغذائية، المواصلات، وكلفة المدارس. وهذا كله يختلف من محافظة إلى أخرى. الناس اللي ساكنة في اسطنبول مش كالناس اللي ساكنة في أنقرة أو ساكنة في بورصة أو غيرها من المدن. يعني وين ما يكونوا الناس أكثرية وتكون المعيشة أكثر راح يكون الاقتصاد أكثر ومرتفع. فلهذا قبل ما تجي اللي تختار المدينة اللي راك حاب تستقر فيها وعلى أي أساس. كاين اللي يختار المحافظة أو المدينة على حسب المدخول الشهري حتى لو كانت المعيشة غالية، وكاين اللي يختارها على حسب الظروف المعيشية والحركة، وكاين اللي يختارها على حسب الإيجار. والإيجار يختلف من منطقة إلى أخرى، يعني داخل المدينة ليس كخارج المدينة، وسعر الإيجار يتحدد حسب المنطقة وعمر البناية وعدد الطوابق وعدد الغرف. الفواتير، حتى الفواتير تختلف من عائلة إلى أخرى ومن منطقة إلى أخرى. أنا كجزائرية مقيمة في تركيا وتحديدا في اسطنبول وعائلتي مكونة من فردين، راح نعطيكم الفاتورة تاعي بما أنني مقيمة في وسط اسطنبول. فواتيري كالتالي: الماء ما بين 30 حتى 40 ليرة، الغاز في الشتاء ما بين 200 حتى 250 ليرة، في الصيف 35 حتى 40 ليرة، الكهرباء ما بين 70 حتى 90 ليرة، الهاتف النقال عندي 30 ليرة في 3 أشهر لأنني نستعمل بزاف الانترنت 110 ليرة ل 10 جيجا باي وسريعة، يعني ماشي بطيئة وتحكم لي شهر كامل. لكن هذا كله يختلف من شخص مقتصد إلى شخص مبذر. السلع الغذائية هنا في تركيا ما تزيدش فوق الحد اللازم تاعها، وتختلف من
محافظة إلى أخرى، يعني من مدينة إلى أخرى، ولكن ب يعني بورسنتاج قليل ب2% أو 4 أو 3% فقط. ولا كنتوا حابين ندير لكم فيديو مخصص فقط للأسعار في تركيا من فواكه ومواد غذائية وخضر، قولوا لي في التعليقات وراح ندير لكم عن قريب بإذن الله. مع أنني مشاركة معكم في الفيديوهات السابقة بعض الأسعار للمواد الغذائية والخضر. العمل كذلك يختلف من محافظة إلى أخرى، يعني الإنسان يخدم في إسطنبول ليس كغيره اللي يخدم في بورصة أو غيرها من المدن أو المحافظات، ولكن هذا لا يمنع أنه يكون مدخولك كثير إذا كانت عندك الأمتعة. كما الإنسان اللي يجيد اللغات مثل التركية والعربية أو التركية والإنجليزية وغيرها من اللغات، راح تكون عنده فرصة عمل أكثر وأكثر في تركيا. والحد الأدنى يعني المدخول الشهري الأدنى في تركيا هو 2500 ليرة حتى 3000 ليرة. كي نحولوها للدينار 3000 ليرة راح تولينا 5,700,000 وبعض الأرقام. فلهذا الإنسان قبل ما يجي لتركيا يليق يطلع حساباته ويحاول يبحث عن عمل اللي يخليه يلبي له كل متطلبات واحتياجاته المعيشية. حبيت نكمل لكم صار وداير الحس دقيقة ونولي لكم نصيحة بالنسبة للأخوات ولا الإخوة اللي جو باغيين يستقروا في تركيا بالنسبة للدراسة أو الزواج أو للعمل. ما عليكم غير تسكروا المنازل اللي تكون منخفضة الثمن، هكا باش تحافظي على جيبك ويكون عندك المدخول تاعك يساعدك في الظروف المعيشية، لأنه من المستحيل أنك تكوني عايشة في بلد آسيوي أو أوروبي وما تلمي حتى دورو للعقايب. نصيحة مهمة، كثير من الإخوة والأخوات يقولون رانا حابين نجو نستقروا في تركيا بالرغم أن ظروفنا المعيشية في بلادنا عادي مستقرة. أنا لا أنصح بهذا، من الأحسن أنك تجي زيارة لتركيا وتدي نظرة عامة عليها. أولا تشوف الطقس تاعهم كيفاش، تشوف المدخول تاعهم يعني الدخل الشهري، تشوف الإيجار، المواصلات والمعيشة فيها، ومن بعد تقرر إلى تقدر تجي لتركيا وتتعايش مع الأوضاع تاعها أو لا. من الأحسن أنكم تدوا نظرة قبل ما تقرروا هذا القرار، مش ارفد حوايجك وتجي بلا ما عندك ولا فكرة على هذا البلد. قالك عندما تجي مع التالي خذ الراي اللي بكيك وما تاخدش الراي اللي ضحكك. سؤال متعدد ومطروح بكثرة، يقولوا لي كنزة هل كنجو لتركيا اسكو نأجروا شقق ولا نشرو؟ انا من الاحسن ننصحكم انكم تأجروا شقق، ما تقلقوش تروحوا تشروهم من الضربة الاولى. اولا اللي تتعايشوا في هذه المنطقة ولا في هذاك البلد تشوفوا الطقس تاعو، تشوفوا المواصلات، تشوفوا الناس يعني المجتمع اللي رايحين تتعايشوا معاه، تشوفوا المدارس تاع وليداتكم وحتى العمل تاعكم. من الأحسن أنكم تستأجروا الشقق ومن بعدها روحوا اشريوا وحوسوا على المنطقة اللي تناسبكم، باسكو هنايا لا شريتوا الشقة راح تلقوا صعوبات بعد ما تحبوا تبيعوها. تعرفوا بلي الليرة التركية راهي في تدني، فلهذا الاقتصاد راه قليل والمدخول تاع الناس راه قليل، ما راحش يقدوا يشروها عليكم، ولا شراوها رايحه تطول لكم حتى 6 سنوات 7 سنوات ولا حتى اكثر من ذلك. فلهذا ننصحكم انكم تتأجروا شقة وتشوفوا تدوا نظرة ومن بعد روحوا اشروا، هذه كغيرها كباقي الدول. هناك فرصة للتسريع في الجنسية التركية، وهي شراء منزل ب250,000 دولار. يعني الناس اللي راهم حابين يشروا منزل ب250,000 دولار راح يتحصلوا على الجنسية التركية
في مدة قصيرة. ولهذا ننصحكم أنكم تراعوا مليح المنطقة اللي راكم حابين تستقروا فيها لمدة زمنية من حياتكم، لخاطرش إلا رحتوا شريتوا منزل ومن بعد ما عجبتكمش المنطقة وحبيتوا تغيروها راح يصعب عليكم بيع ذلك المنزل. نروحوا للمستوى الصحي. نعرفوا باللي تركيا في الآونة الأخيرة تقدمت بزاف في الطب تاعها، وهنايا في تركيا مفروض على كل شخص أنه يكون عنده تأمين صحي. التأمين الصحي مفروض لأنه راح يغطي لك كثير من المصاريف. لا مرت ورحت للمستشفى الحكومي ما راح تدفع ولا قرش، ولكن إذا رحت للمستشفى الخاص بالك راح يغطي لك هذاك التأمين ولو جزء صغير من التكلفة تاع هذيك المستشفى. فلهذا ننصح جميع الأخوة ولا الأخوات اللي مستقرين هنا في تركيا من الأحسن أنكم ديروا تأمين صحي. موضوع يهمنا ويهم أولادنا. كثير من الأهل والأهالي يخموا في أولادهم وين يتعلموا كيفاش يتعلموا. فلهذا في تركيا كاين مدارس خاصة حكومية وكاين مدارس خاصة وتختلف يعني الأسعار تاعها. إذا حبيتونا نطرقوا لهذا الموضوع أكثر وأكثر ما عليكم تكتبوا لي غير في الكومنتار وندير لكم فيديو مخصص فقط للمدارس والدراسة في تركيا. الطقس والمناخ. الطقس في تركيا حالته غريبة جدا جدا جدا. مثال هنا في إسطنبول عندكم في نهار واحد 4 فصول. من الأحسن والنصيحة اللي راح نعطيها لكم اليوم كي تخرجوا في تركيا ما عليكم غير تدوا معطف خفيف ترفدوه معاكم في الصاك تاعكم، ولا تدوا مظلة صغيرة تحطوها في الصاك، قادرة في أي لحظة يبرد الحال ويهب المطر. أما بالنسبة الشرقية في الجهة الشرقية كما أنطاليا وغيرها عندهم في الشتاء في فصل الشتاء البرد يقتل، البرد قارس، خطرات تهود حتى 5 ولا 10 درجات تحت الصفر. وفي الصيف عندهم يعني المناخ تاعهم والطقس جد حار حار حار، ولكن أحسن من إسطنبول. إسطنبول راح كيكون فيها الطقس حار راح تحسي بالتعرق، يعني عندهم الرطوبة بزاف. ولكن في أنطاليا كما أنا رحت الصيف اللي فات سخانة صح حقيقة الحرارة، ولكن ما تحسيش روحك تتلصقي، صار لها كما حنايا في الجزائر في الجهة الغربية. النقطة الأخيرة وهي المجتمع التركي. المجتمع التركي يختلف من شخص إلى آخر وعلى حسب المنطقة اللي كبر فيها وتربى فيها والعادات تاعو. وفي تركيا نلقاو اللي عندهم المذهب الصوفي واللي يتبعوا المذهب الحنيفي وحتى العلمانيين. هما شعب حبوب وطيب يحب يساعد غيره، ولكن مش قاع الناس كيف يعني وين تروحوا في اي بلد في اي منطقة من العالم راح تلقوا الناس اللي مليحة واللي ماشي مليحة. الشعب التركي معروف انه يحب بلاده بزاف بزاف بزاف، وراح كتجوا تعيشوا في تركيا راح تعرفوا وتشوفوا هذه الحاجة بعينيكم. بالاضافة الى انه الشعب يحب بزاف الحيوانات ومعروف عليه انه يحب حماية الحيوانات مثل الكلاب والقطط، وعندهم حاجة عادية تلقى انسان عادي رافد قط ويتمشى به، ولا حاكم كلب ولا رافده كلب ويتمشوا بهم ويحافظوا عليهم بزاف بزاف. وعندهم بزاف من المحلات للمحافظة على ورعاية الحيوانات ويقوموا بهم. ما في الشوارع تاعهم تلقاوهم بانيين هذوك المنازل الصغيرة بالحطب ودايرين فيهم الماكلة، وحتى أمام بيوتهم تلقاوهم حاطين الأكل للحيوانات. بالرغم من أنه شعب همجي ولكن منظم، يعني تشوفوهم بكثرة في أي دكان ولا في الأسواق ولكن منظم. هذه الحاجة اللي تعجبني في الشعب التركي.
وننصحكم انكم ما ديروش ثقة عمياء في الاتراك. مام الاتراك عندهم الناس اللي ماشي ملاح، فلهذا ننصحكم ماشي اي شخص تعرفوه ديروا فيه الثقة والامان من الايام الاولى. من الاحسن انكم يكون بينكم وبينهم حاجز هكا باش ما يطولوا عليكم، ما تدخلوا معهم في صراعات. اما بالنسبه للعنصريه، انا الحمد لله ما تلاقيت حتى عنصريه، ولكن نقول لكم ما ديروش ثقه عمياء في كاع الناس. الا هذا تعنصر عليك ما همش كاع عنصريين، الاتراك فيهم الناس اللي ماشي عنصريين ويعاملوكم عادي كانك تركي راك عايش معاهم. إلا تلاقيتي أنت شخص ولا أنت تلاقيتوا بشخص عنصري ولا شخصين لا يعني أنه الأتراك كاملهم عنصريين. كما قلت لكم أعيد وأكرر أن في جميع منطقة من مناطق العالم راح تلقوا الشخص العنصري وتلقاو الشخص الغير العنصري، الشخص الجيد والشخص الغير الجيد. العقليات والأفكار والثقافات والعادات والتقاليد تختلف، فلهذا الشخص اللي تعنصر عليك ماهوش كيما الشخص اللي ما تعنصرش عليك. هذا الشخص عنده عقلية وهذا الشخص عنده عقلية، فلهذا النصيحة نعطيها لكم أنكم تستقبلوا الناس بقلب رحب، ولكن ما تديروش الثقة العمياء. بعد ما كملنا جميع هذه النقاط جاء الدور علينا حنايا كإنسان براني وراك داخل على شعب وبلد آخر. من الأحسن أنك تتبع القوانين تاع بلادهم وتكون إنسان منظم، يعني ما قديش تجي من راسك وكيما كنت تتمشى في بلادك تتمشى في بلاد غيرك، ولكن يليق تتحافظ على الدين تاعك وعلى يعني العادات والتقاليد تاعك، وخاصة يعني هذا، ولكن يليق تحافظ وتتمشى على حساب ما يتمشوا الناس هنايا في تركيا. مثلا الناس هنا في تركيا عندهم زمن معين باش يخرجوا النفايات تاعهم، عندهم انك ما تضربش الحيوانات، عندهم انك ما تسبش البنات برا، عندهم انك ما تقعدش تلحق بنت برا باسكو قادره في اي وقت رايحه دير بيك شكوى، ما عندهمش انك تقيس الماء على جارك. بزاف حوايج يليق تتفادوها كي تجو هنايا لتركيا. فلهذا نقول لكم وصلنا لنهاية الفيديو. إلى عجبتكم الفيديو تاع اليوم ما تنسوش تابوننا في القناة وتفعلوا الجرس وتحطوا لنا لايك وتبارطاجوا القناة لعدد كبير من المشتركين، وإن شاء الله يا ربي تكبر عائلتنا. نحبكم ونموت عليكم، وفي أمان الله في فيديو قادم. وما تنسوش تجاوبوني في التعليقات إلى ندير لكم فيديو على الأسعار وعلى الدراسة هنايا في تركيا. نحبكم ونموت عليكم، وفي أمان الله.